السلام عليكم اخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ معكم خديجه من قناه دوجا شانيل. اليوم جيت باش نشارك معكم واحد الوصفه كتجي اكثر من رائعه وزوينه بزاف. قبل كل شيء كنتمنى يوصلكم هذا الفيديو وانتم على خير وبخير، انتم والعائلات ديالكم ان شاء الله يا رب العالمين. ودابا ندوزو المقادير وطريقه التحضير. بنات الاخوات، بالنسبه للمقادير اللي غنحتاجو في هذه الوصفه ديالنا، عندنا شوفان. هذا الشوفان راه فيه زريعه الكتان. عندنا شويه الفواكه جافه، لوز، هكاجو، كاوكاو اللي عندكم. عندي شويه الشوكولات، عندي واحد العلبه ديال الحليب مركز، وعندي هنايا شويه ديال الزبيب بالالوان ديالو، وعندي الشريحه اللي قطعتها قطع صغيره. دابا غادي ندوزو لطريقه التحضير ان شاء الله. البنات، انا خديت هاد الماشينه هادي ولا هاد الروبو، وغادي نطحن فيه هاد الفواكه ديالنا كما كتشوفوا. ما غاديش نطحنها، غادي غير نديرها كوم كاسي، يعني نهرمشها شويه، ماشي ما نطحنهاش كاع. ونتلاقاو من بعد. هانتوما البنات كما كتشوفوا، ها هي طحنتها. دابا غنديرها في هاد الاناء اللي غنخدموا فيه هكا، وغادي نحاول نطحن هاد الزبيب مع الشريحه حتى هي شويه باش ما تجيش غليظه. غنضربها غير واحد الضربه ولا جوج. هانتوما، بسم الله. هانتوما البنات كما كتشوفوا، هذا هو الشكل ديالها. ما تنطحنوهاش كاع، ولكن غير كنقصوا الحجم ديالها. ها هي غادي نضيفوها على هذاك اللوز. ودابا غادي نحاول كذلك الشوفان ديالنا حتى هو شي شويه. البنات بالنسبه للشوفان انا راه حمرته شويه على البوطه، حمرته شويه. ودابا غادي نطحنو حتى هو غير واحد الدقه صافي، ونتلاقاو من بعد. هانتوما البنات كما كتشوفوا، هذا هو الشكل ديالها. ما تنطحنوهاش كاع، ولكن غير كنقصوا الحجم ديالها. ها هي غادي نضيفوها على هذاك اللوز. ودابا غادي نحاول كذلك الشوفان ديالنا حتى هو شي شويه. البنات بالنسبه للشوفان انا راه حمرته شويه على البوطه، حمرته شويه. ودابا غادي نطحنو حتى هو غير واحد الدقه صافي، ونتلاقاو من بعد. كما كتشوفوا البنات، هذا هو الشوفان ديالنا. الشوفان هذا راه فيه زريعه الكتان وفيه زريعه نوار الشمس. دابا غادي نخلطو حتى هو كذلك. نخلطو جميع العناصر هكا. من بعد ما تخلط لينا، غادي نضيفو واحد المعلقه صغيره ديال القرفه. بغا نسم شي ما طعم ثاني يديرو، انا غندير غير شويه. ها كما كتشوفوا غير شويه هكا. ونخلطو هكا مزيان، ومن بعد نتلاقاو حبايبي. البنات دابا في هذه المرحله هذه ان شاء الله كما كتشوفوا، انا حليت هذاك الحليب المحلى. غادي نبقى نضيف بشويه وانا تنحرك. غنحاول ندير غير النص ديالو. تنشوفوا شحال هز ليا. المهم غنخلطوا هاد العناصر مزيان. هاد الوصفه راه كتجي رائعه وزوينه بزاف، مغذيه وصحيه، وخصوصا للوليدات الصغار. بعض المرات ما تيبغيوش ياكلوا لنا هاد المواد هذه، ولكن بهذه الطريقه كنشجعوهم باش يبقاو ياكلوا هذا الشيء. هانتوما كما كتشوفوا انا خديت العناصر كلها. خدا هذاك المقدار اللي شفتوا، احتاجيت غير نص علبه ديال الحليب المركز.
غادي نخلط مزيان ونتلاقى معكم ان شاء الله. البنات انا خديت واحد المول ديال السيليكون ها هو، وبديت نشكل مريضات او حليوات كما كتشوفوا. ها هما بطريقه سهله وبسيطه. نتوما يمكن لكم تستعملوا اي مول عندكم او اي شكل تحبوا ديروا. هانتوما غير بالمعلقه كنحاول نضغط عليهم مزيان باش نحاول نعمر هذيك الموله كامله باش ياخذ لينا الشكل ديال المول. هانتوما نعمر عاوتاني واحده اخرى فاسيل، سي تري فاسيل. ها كنضغطوا عليها بالمعلقه، نزيد شويه فوالا، ونبقاو هكا حتى نكملو ان شاء الله. كما كتشوفوا الاخوات انا كملت الكاطو ديالنا، درتو على هاد التشكيل هكا، درتو قويبات على شكل خميسه، والثاني درتو هنايا في هاد القالب ديال السيليكون. دابا ان شاء الله غادي نغطيه بهاد البلاستيك، وغادي نديرو في الثلاجه واحد تقريبا ساعه 3 سوايع ولا ساعتين، الوقت اللي يشد راسو، ونتلاقاو ان شاء الله باش نزينوه مجموعين. كما كتشوفوا البنات انا طلعت الحلوه ديالنا من الثلاجه من بعد ما خدات الشكل ديالها. دابا غادي نحيدها من هذا المول. كما كتشوفوا غادي نحاول نحيدهم، ها هما كيتحيدوا غير بسهوله. هانتوما كما كتشوفوا ها هي. دابا غادي نحيدها ونديرها في الشوكولا البنات. هي كما كتشوفوا البنات الشوكولا هذه ذوبتها بان ماري، من بعد ما ذابت ضفت ليها واحد معلقه ديال الزبده صغيره ومعلقه صغيره ديال الزيت المائده كما كتشوفوا. دابا غادي نحاول ندير الكاطو ديالنا كما كتشوفوا، ها هو غادي نديرو في الشوكولا، ومن بعد غادي نطلعو. ضفت هذيك المعلقه ديال الزيت البنات، الزيت تعطينا اللمعه الكاطو. الشوكولا ديالنا كتولي كتلمع. ها هي يعني جبت هذا الاناء او طبق، عملت عليه ورقه، وغادي نبقى نحط وحده جنب وحده حتى نكمل ونتلاقاو ان شاء الله. وهانتوما معانا البنات. انا من بعد ما كملت الكاطو ديالنا درت ليه الشوكولا. دابا غادي ناخذو ونحطو مره اخرى في الثلاجه حتى تجمد لينا هاد الشوكولا، ونتلاقاو باش نزينوه. اخوات كما كتشوفوا وصلنا للنهايه. هذا الكاطو ديالنا زينته بهذه الطريقه، عملت منه بعض الاشكال قويبات، ودرت لهم شويه الكوكو من الفوق، ودرت هذيك الخميسه حتى هي عجباتني، وهذيك اللي درنا في السيليكون راه خرجت بحال نص تفاحه. المهم ها هي ملي قسمتها لكم من النص ها هي كتقنصم. هاد الوصفه هذه كتجي لذيذه بزاف البنات، تجي من الداخل معلكه ومقرمشه وعاد الشوكولا من الفوق. نتمنى تجربوها وتشاركوها مع العائله ومع الاصدقاء. ولا عجباتكم ما تنساوش تشاركوا عندي في القناه، ديروا لايك وتفعلوا الجرس. وش نقول لكم، خليتكم على خير، تبارك الله عليكم، والسلام عليكم، وتهلاو في راسكم.